الشاعر الفلسطيني محمود درويش عام 1960 تضامنا للشعب الكردي ألقاه جان دوست واليوم فلك تلقيه. منذ عام 1960 لم تنشر هذه القصيدة إهداء لكردستان. معكم قلوب الناس لوطات قذائف في الجبال، معكم عيون الناس فوق الشمس تمشي لا تبالي، معكم عبير الأرض من خصر المحيط في الشمال، معكم أنا أمي وزيتوني وعطر البرتقال، معكم عواطفنا قصائدنا جنود في القتال، حارسين الشمس من أصفاد وأشباه الرجال. ما مزقتنا الريح، ما مزقتنا الريح، وإن نضال أمتكم نضالي، إن فر منكم فارس شدت حبالي. تحيا العروبة، تحيا العروبة، هل خر مهرك صلاح الدين؟ هل صوت البيارق هل صار سيف بارق في أرض كردستان، حيث الرعب يسهر والحرائق الموت للعمال إن قالوا لنا ثمن العذاب، الموت للزراع إن قالوا لنا ثمن التراب، الموت، الموت للأطفال إن قالوا لنا نور الكتاب، الموت للأكراد إن قالوا لنا حق التنفس في الحياة، ونقول بعد الآن فلتحيا العروبة. مري إذن في أرض كردستان يا عروبة، مري إذن في أرض كردستان يا عروبة، هذا حصاد الصيف، هل لا تظهرين لن تبصرين إن كنت من ثقب المدافع تبصرين. باسم العروبة يطعن التاريخ في شطآن دجلة وخابور وفرات، يا أمي لم يكفينا البراء منهم ومن طابورهم لم يكفينا، إن براء ألقي في مزبلة الزمان أخشى معرفهما الزمان. ألقي عدوك يا عروبة وتقولي تحيا العروبة يا شهرزاد. الليل، الليل يفترس الصباح وحقول كركوك وكردستان، وحقول كردستان موسمها الجراح. الليل يفترس الصباح وحقول كردستان موسمها الجراح، الحب ممنوح، الحب ممنوح وأمس الجار لا شيء مباح إلا دم الأكراد، نفط الموقودين مصباح غارهم بموت الآخرين يا شهرزاد. هددت أساطير البطولة في ليالي الملاح، والذكريات البيض والمخ الذي ركب الرماح، والحب والأمجاد والسيف والذي مل الكفاح. عار على بغداد، ما في صباح إلا دم الأكراد في المذياع في الصحف في الصباح، حبر الجرائد في مدينتنا دم إلا أبدناهم وتغيير الذئاب، وتبسموا إن ذرعنا أرض كردستان لحنا عاريا من فوق لحن. إننا زرعنا جماجما يا شهرزاد، زرعنا جماجما. الليل تفترس الصباح، الحب ممنوع ومقطعك وسيع ملقا أقدام سيدك الحقير، ودماء كردستان تغرق سافحيها، واللاعب المأفون بالنيران سوف يموت يا شهرزاد. ما مات إلا الموقودين مصباحهم ظلما بزيت الآخرين. فإلى اللقاء مع العصور القادمة قومية العصر الذي صنعته كف. وشكرا.